أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة 192 من برنامجنا لحظات قرآنية، ونحن في الحلقة الثانية في عرض حديث لو أقسم على الله لأبره، أو يعني رب أشعث أكبر لو أقسم على الله لأبره. نناقشه يعني لنحلله في تعبيره عن كفر واضعيه وتناقضه مع الإسلام. يعني رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. قيل هذا في وقت كان الخليفة يملك أن يقتل من يشاء، وفتوى تقول من حق الإمام أن يقتل ثلث الرعية لإصلاح الثلثين، وكان الحق في القتل يعني يصل إلى الوالي وإلى القوات الذين يعملون في خدمة الخليفة، فالوالي يقتل ما يشاء ومن يشاء زي ما هو عايز. والحجاج بن يوسف قتل 100,000 واحد مبكرا، يعني في القرن الأول الهجري. بالتالي بقى في رهبة شديدة جدا من الحكام، ولأنهم يعني يحكمون بالسيف. فتصور بقى واحد لا يستطيع ان هو يتخيل، مجرد تخيل، ان يقف امام الخليفة او امام القائد او امام الوالي ويقسم عليه ان هو يعمل شيء، فالخليفة يقول له ماشي انا هأبرك وهعمل لك اللي انت قال عليه. يعني هو لا يتخيل نفسه، مجرد تخيل في احلام اليقظة بتهيألي انه يدخل اشعث اغبر كده قدام القائد او قدام الخليفة ويقول له انا اقسمت عليك ان انت تعمل كذا، فيجي الخليفة يقول له اوكي. لكنه يتخيل ربنا سبحانه وتعالى انه يستجيب له. يعني اذا هو بكده بيعمل الخليفة او بيعمل القائد او بيعمل الوالي اعلى مكانة من الله جل وعلا. والحقيقة هي عادة سيئة في كل الأديان الأرضية أنهم يظلمون رب العزة جل وعلا، وأنهم يجعلون لهم آلهة أكثر سطوة وأكثر مقدرة وأكثر تحكما من رب العزة جل وعلا. ويكفي حكاية الشفاعة اللي هم أشعوها والتي يكفرون بها في قوله جل وعلا عن مالك يوم الدين، فيجعلون محمدا اللي هو اخترعوه هو الذي يملك يوم الدين، وربنا يأمر بالناس تخش جهنم، محمد يقول له لا أنا هشفع فيهم. إذا ربنا بقى، وبعدين على حسب كلامهم ربنا يغير القرار بتاعه. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول ما يبدل القول، يعني عن موضوع الآخرة، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد، يوم نقول جهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. لكن هم بيجعلوا ربنا يغير كلامه عشان خاطر محمد اللي هم اخترعوه، الشفيع المشفع عندهم، هو اللي كلامه يمشي. فمن عادة الأديان الأرضية أنها تقلل من قيمة رب العزة جل وعلا لترفع فوق رب العزة آلهتها المزعومة. فمن ضمن هذا بقى الحديث الزبالة ده اللي يقول لك أن رب أشعث أغبر لو أقسم على الله لأبر. يعني إذن بقى مش بس إن استغفر الله العظيم ربنا بيبدل قوله عشان النبي، لا ده هو إذا راح له واحد أشعث أغبر ودعاه فربنا بيستجيب له. ده هذا تفضيل للبشر على خالق البشر جل وعلا. ده في وصف القرآن الكريم إنه هو ظن سيء برب العزة. ربنا سبحانه وتعالى يقول عن مصير الكافرين الصرحاء ومصير المنافقين، ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. هم بيظنوا ظن سيء بربنا. ونفس الحكاية قالها إبراهيم عليه السلام لقومه لما بيعبدوا الأصنام، قال لكم ما ظنكم برب العالمين؟ يعني أنتوا تظنوا ظنا سيئا برب العالمين. قال لهم يعني أئفكا آلهة دون الله تريدون
فما ظنكم برب العالمين. ويوم القيامة ربنا سبحانه وتعالى هيقول لأولئك الكافرين وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم، يعني أهلككم فأصبحتم من الخاسرين. وهم في الجحيم بقى سيتذكرون ما حدث منهم في الدنيا، ويتمنون أن يدفعوا كل شيء مقابل أن يخرجوا من جحيم العذاب، لأنهم سيرون من الله جل وعلا ما لم يكونوا يحتسبون. يقول سبحانه وتعالى ولو أن الذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتروا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. كانوا يظنون ظنا سيئا برب العزة فعوقبوا على هذا أو سيعاقبون على هذا بالخلود في النار. الله سبحانه وتعالى يصف هذا أيضا اللي هو اعتقاد المشركين، ومنه بحكاية أن رب أشعث أغبر لو أقسم إلى آخره، بأن هي أنهم ما قدروا الله حق قدره. ونحن تعرضنا في حلقة سابقة لهذا، وهذه يعني هذا السياق ما قدر الله حق قدره جاء في سورة الأنعام وجاء في سورة الحج وجاء في سورة الزمر، لكن هو يكفينا ما جاء في سورة الزمر وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون واشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. أولئك الناس يعني يظنون بالله ظنا سيئا، أولئك الناس لا يقدرون الله حق قدره، أولئك الناس يخشون من الحاكم ويجعلونه فوق رب العزة جل وعلا، يجعلون يعني آلهة يسمونها محمدا ويسمونها المسيح ويسمونها كذا ويسمونها كذا ويرفعونها فوق رب العزة جل وعلا. يعني هذا تحليل في موضوع رب أشعث أغبر. أهلا بكم أحبتي في برنامج لحظات قرآنية وفي قناتنا أهل القرآن وفي موقعنا أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة وأن تعملوا شير ولايك، وعليكم السلام.